يعني بعد كلام شيخنا ووالدنا حفظه الله يصعب أن يدلي أحد بدلوه أو أن يضيف شيئا على ما قاله وذكره حفظه الله، ولكن من باب المشاركة بالخير وعدم احتقار شيء من المعروف والخير. لا شك نعرف جميعا خطط الإخوان المسلمين ودفاع بعضهم عن بعض وتبادل الأدوار في مختلف المناسبات في كثير من البلاد التي يتجمع فيها الشباب المسلم. وقدر الله أن كانت لي زيارة إلى بعض دول أوروبا، بريطانيا، السويد، ألمانيا، هولندا، بلجيكا وما حولهم، فرأيت يعني مثل هذه الجهود وهذه الأعمال والأقوال قد أثرت في كثير من عوام المسلمين ومراكز أهل الإسلام بقيادة من ذكرهم الشيخ عدنان عرعور، وكذلك يتردد على تلك المراكز المغراوي هداه الله وعلي حسن وإخوان الأردن، وكلهم يسعى في هذا الطريق، وهو التجميع أو ما يطرح في هذه الأيام فيما يزعمونه من وجوب إعادة النظر في الأصول والضوابط والقواعد التي ذكرها السلف القدماء أو المشايخ في باب الجرح والتعديل والوصف بالبدعة وغيرها. ومرادهم أقول من هذا الطرح هو إبعاد أو صد الناس والشباب على وجه الخصوص من المنهج السلفي الناصع الواضح، وهذا رأيت له أثرا عظيما في كثير من المراكز، واختلف الشباب هناك والمراكز والمساجد، وهجر بعضهم بعضا لأنهم يريدون صرف الشباب وأهل تلك المراكز وأتباع المراكز عن مشايخنا وعلمائنا بما جعلوه بديلا اتحاد واجتماع علماء أوروبا، ومن الذي يحق له أن يفتي ومن الذي يرجع له بالنسبة لأهل أوروبا، من باب أنهم أفقه بتلك البلاد وما يحتاجه أهل تلك البلاد، حتى في باب الجرح والتعديل وباب الأسماء والأحكام. ومن رحمة الله عز وجل ومن فضله علي أن كانت لي بعض الدروس والمحاضرات في هذه المراكز والمناقشات وغيرها، جزاك الله خيرا. ودفاعنا، وهذا من الواجب حقيقة، والله ما نقول في حضرة الشيخ، ولكن واجب علينا أن ندافع عن علمائنا وعن مناهجنا وثوابتنا. أسأل الله تبارك وتعالى أن يطيل في أعمارهم وأن يثبتنا وإياكم على هذا المنهج القويم السديد، وأن يرد السلام ورحمة الله وبركاته، وأن يرد كيد يعني هؤلاء جميعا
في نحورهم. ومما يعني لفت الانتباه اجتماع كان في الأردن في مركز الإمام الألباني يعني قبل شهور، يعني أحضر الشريط إلى ألمانيا واستمعت إليه، وكان لقاء يضم طلبة العلم كما يقولون في الأردن في مركز الإمام الألباني رحمة الله عليه. وقد استضافوا أبو إسحاق الحويني ونزل عليهم ضيفا، ثم تكلم بكلام يعجب منه الإنسان والمسلم والسلفي على وجه الخصوص، حيث زعم في هذا الجمع أن الشباب السلفي وأن السلفية قد افتقدت المرجعية منذ عشرات السنين. يقول لم يكن لنا مرجعية سلفية تفقه ما يحتاجه، يعني ما يحتاجه الشباب السلفي في هذه البلاد. ثم أخذ يتكلم عن تجربتهم في مصر، وقال عن تجربتهم في مصر، وقال أما نحن في مصر فقد افتقدنا المرجعية والإمامة قبل هذه البلاد، يعني الأردن وما حولها والجزيرة وما حولها. ولكن يقول اتفق الإخوان هناك واتفقنا على مرجعية أو 2 أو 3، ما سمى المرجعيات، ولكن هكذا ذكر أنهم اتفقوا الآن وانتهوا إلى هذا الاتفاق إلى 1 و2 و3 وهم المرجعية في مصر. وقال ينبغي أن يحذو هذا الحذو إخواننا في الأردن حتى نكون قدوة لجميع السلفيين في بلاد الجزيرة والبلاد الإسلامية، ثم ينقل أو تنقل هذه التجربة إلى السلفيين في بلاد أوروبا، هكذا يزعم. ثم أشار إلى ما بينه وبين الشيخ الألباني عليه رحمة الله، وقال كان لشيخنا الألباني نعم لا يقول منذ كان حيا، يقول كانت له تفردات كثيرة جدا وقد ناصحته فيها، يزعم بهذا اللفظ يا أخوان. نعم الألباني له مفردات وتفردات كثيرة جدا، ما هي 1 ولا 2 ولا في مركز الإمام الألباني. ثم يقول وقد ناصحته كثيرا وقبل منها شيئا وسكت عن غيرها، هكذا يزعم، وهكذا يريد أن يبين عدم وجود المرجعية منذ زمان أو عشرات السنين بزعمه. فالشاهد كما ذكر الشيخ هي هجمة ولا شك يريدون بها صد وصرف، يعني مرادهم صرف وصد الشباب عن مشايخنا بهذه الحجج الواهية وهذه الألاعيب الشيطانية، وأن يلتف الشباب حولهم ومن ثم يسوقونهم إلى منهج الإخوان المسلمين كما هو واضح بدعوى الوسطية ودعوى قبول الآخر ودعوى جمع الكلمة ومواجهة دول الكفر أو غيرها ومناهج الكفر، وهم والله لا وقفوا أمام هذه المناهج ولا السنة نصروا ولا السلفية أيدوا. فأسأل الله عز وجل أن يثبتنا وإياكم جميعا وأن يبصرنا في ديننا وأن نتنبه يعني لمثل هذه الأقوال والحركات، وجزاكم الله خير الجزاء. جزاك الله خيرا. وهذه لا أقول إنها إضافة،
الله يجزاكم الخير. وإنما هو بيان الشاب تجربتك في أمريكا، وإنما هو بيان شاب ما عرفناه، والله أقول ما عرفت هذا الكلام، لكن أقول بارك الله فيكم هذا يؤكد ما كتبه أبو الحسن في بريطانيا من ربط الشباب السلفي بأبي حسن سليم بارك الله فيك، ويؤكد أن أبي حسن الحلبي أنه يدفع العراقيين ويقول لهم دورات ويقول لهم إخوانه يجب أن ترجعوا إلينا لا إلى علماء الحجاز بارك الله فيك، وهم جهال ولم يأخذوا العلم من العلماء، إنما أخذوه من الشارع ومن الصحف، فلم يدرسوا في جامعات ولا عندهم شهادات، فهم قلوبهم مليئة بالحقد على المنهج السلفي وأهله. كل ما هذا أبو الحسن فين درس؟ علي حسن فين درس؟ أبو إسحاق فين درس؟ بارك الله فيكم. فالألباني والذي لا أعلم له من أبرز تلاميذه وأفضل في ذلك الوقت في حياته هذا اللي خلق قصة ابن كثير محمد بن الرفاعي في مسألة واحدة هجره وضرب هجره في مسألة واحدة ولم يصبر عليه ولا أدنى مدة. والله الذي قلت لكم أن ما حد يصبر من مسألة واحدة فقط هجره وأمر بهجرانه إلى أن مات. ولما خاصمه بعض السلفيين والله كاد أن يخرجهم من السلفية، وقال السلفي لا يتجنى على السلفي، قال هذا تجنى علي، والسلفي لا يتجنى على السلفي. وابن باز يبدع بأدنى أدنى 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 مما وصل إليه هؤلاء. إذا مدح البدع فهو منهم وداع لهم، وقد سبقه إلى هذا أئمة. إذا مدح أحد من أهل البدع فإنه يعتبر منهم وداعية لهم، سبقه ابن تيمية وابن كثير وغيرهم بارك الله فيكم. سئل قال ما رأيكم في من يمدح البدع؟ قال هو منهم لا شك، لأنه يدعو إلى مذهبهم بارك الله فيكم. الله يرحمه الله يرحمه الله يرحمه. أنا أقول يقول السلفية أمر نسبي كما قلت لكم، وهذه الفرق كلها ولدت في طائفة الرسول ومنها، لا أقول هم معهم منها بارك الله فيك. ويجي أبو الحسن المنهج الواسع الأفيح والحسن معه، لا يلزمني تجيب مئات الأدلة من الكتاب والسنة ومن كلام السلف وكذا، ما يلزمني. قواعد خبيثة جدا، منهج واسع يسع البدع جميعا والحق ما يلزمه، ونصحح ولا نجرح، وإذا حكمت حكمت وإلى آخره. وقال الأخ يجب أن نعيد النظر، أعادوا النظر وقعدوا وما وقفوا عند هذا. وفي جلسة هنا في مكة قال واحد كان من تلاميذي وبعدين شارس الدنيا راح معهم، قال يجب أن نعيد النظر في الأصول السلفية. طيب أعاد النظر وأرسلوا بارك الله فيك أصولا ما شاء الله عشرات الأصول كلها تهدم المنهج السلفي. بارك الله. يعيد النظر في الأصول السلفية. نعم هذا جزائري. كلام الترابي قديما. نفس كلام الترابي قديما لابد يقول من إعادة كتب الجرح والتعديل والنظر. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. احنا اكتشفنا أخيرا أن هؤلاء يسيرون على مدرسة محمد عبده، طريقة محمد عبده، والتي تأثر بها كثيرا جدا جدا القاسمي